السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي نتكلموا على واحد l'option كاينه بالضبط في المرسيدس اكتروس 420، واللي فيها différentiel réducteur، suspension mécanique. l'option اللي غادي نهضروا عليها هي ال mode winter. ال mode winter في هاد ال tracteur routier كاين فيها trois niveaux. ال niveau الاول هو هذا l'ASR، ملي تتاكتيفيه كيطلع لك، كيتافيشا لك هنا في الطاب في ال cockpit هنايا off. هنا دابا راه ماكتيفي. هذا ال vitesse ديالو ما خصكش dépasser بيه 40 كيلومتر في الساعه. هاد les options هادو كما قلنا كيتستعملوا في les routes اللي تيكونوا glissantes، في الغيس، في الثلج، في ال verglas، وفيهم trois niveaux. كل option عندها واحد ال niveau ديال ال difficulté في هذيك الطريق. هاد l'ASR اللي هي عندها واحد المعنى اخر TCS، هو traction control system. هنا في المرسيدس مسمينها l'ASR. ملي تتاكتيفيها فحال ما هكا، كتكليك عليها، كتافيشا لك هنا في الطابلو. هنا ملي تيتكون الطريق ماشي glissante بزاف، شوية فيها ال glissant خفيف شويه، ماشي بزاف. ال niveau الثاني هو هذا هنايا، هذا اللي حاط عليه 70، اللي فيه تراكتور وفيه flèche القدام و flèche اللور off. ملي تناكتيفي فحال هكا كتشعل لك واحد البوطونه بالاحمر. دابا راه activé. هذا كيفاش كيخدم؟ هذا كيتسمى ال blocage inter-roues، كيبلوكي لك الرويد كيدوروا بواحد la même vitesse اليمين ولا اليسار، باش كيبقى كيخدم واحد l'embrayage في ال différentiel، تيبقى يبلوكي اي رويده غليسات، اي جهة غليسات في الرويد تيبقى هو تيبلوكيها حتى كدور الاخرى، كتعاود تبواتيني كيبلوكي الاخرى، automatiquement تيبقى خدام. هذا تيكون في ال niveau الثاني ملي تكون ال glissage، داك ال surface ولا ديك الطريق اللي انت غادي فيه زيد فيها شوية ال glissage، زيد شوية فيه الغيش شوية فيه، المهم زيد difficulté على ال niveau الاولاني. كديزاكتيفي فحال ما كاين، تخرج من هذيك الطريق كديزاكتيفي. ال vitesse ديالو ما خصكش dépasser 30 كيلومتر في الساعه، و maximum 30 كيلومتر في الساعه. ال niveau الثالث هو هذا الفوق، difficulté كتكون فيه هنا صعيبه. هنا كيكون الغيس كثر، ال verglas بزاف كاع كثر كيكون. المهم هذاك ال surface اللي انت فيه تيكون فيه ولا وحلتي كاع، كتاكتيفي هذا، كتكليك عليه فحال هكا، شو انا نعاود دابا نديزاكتيفيه. شوف هنا كيفاش طلعت هنا A économique عندي في ال tableau، boîte à vitesse دايرة لي A économique. ملي غادي ناكتيفيه هنايا، شوف هنا كيفاش تبدلات، ولات عندي هنا ال M deuxième، كيبدا لك deuxième، وممكن تتحكم في ال rapport اللي بغيتي على حساب انت فين غارق، ومن الاحسن خليه deuxième باش ما يدورش بواحد الموتور، ما يعطيش واحد ال puissance اللي هو بزاف الرويد باش ما تبواتينيش. خليه ديما deuxième، بدا ديما deuxième، قلع deuxième. هذا تيكون ملي كتكون كتغرق الرويده غارقة، ولا ديك البلاصة فيها الغيس بزاف ولا الثلج بزاف. هادو هما les niveaux ديال ال mode winter اللي عندكم هنايا في هذاك. علاش عندكم ال blocage ديال ال différentiel هذا؟ الا الرويده كاع غرقات، علاش كتخدم هذا؟ ال vitesse ديالو maximum 15 كيلومتر في الساعه، ما خصكش تفوتها. donc عندكم هنا 3 niveaux. l'ASR ملي كتكون الطريق ماشي glissante بزاف، ال blocage ديال inter-roues، وال blocage ديال inter-pentes. هذا كيبلوكي لك كيخدم في ال différentiel داخل هذا الفوقاني، هذا كيعطيك واحد ال puissance، واحد التحكم بزاف في ال traction ديال الرويد مع الطريق. donc هادو هما les options اللي عندكم ديال ال mode winter، وهادو هما طريقه ديال التفعيل ديالهم وال vitesse maximum ديالهم. ملي تخرجوا للطريق اللي كتكون ناشفة حاولوا ديزاكتيفيهم باش ما يطراوش لكم مشاكل في ال transmission وفي ال pente arrière.